السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير، احوالكم طيبة ويلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة والعافية. اليوم البنات فيديو جديد، نبداو كيف العادة بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه الاجمعين، باش نديو كاملين الاجر العظيم. اليوم البنات فيديو زوين، روتين حماسي تحفيزي كله طاقة ايجابية كيف دائما عودتكم. روتين من داك الشخصي غادي نشارك معكم داك الشيء اللي قسم الله من الصباح حتى العشية، بداك الشيء الموجود، بلا زواق اختي، بلا شيكي، بنت الشعب بحالي بحالكم، ما نقص عليكم ما غنزيد. النهير ديالي بالبساطة ديالو غادي نشارك معكم. كنتمنى الى عجبكم ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم هكا، وشي تعليق زوين اختي محفز، وشي كلمة زوينة، اولا اختي ما فيك اللي كتبغي شي وريضه اولا قليب اللي جا من عندك سمن وعسل. غير ما تنسايش اختك فاطمة الزهراء. وكيف ما انا كنشجعكم وكنعطيكم هكا روتينات اللي تحفيزيه، روتينات زوينة حماسية، نتوما شجعوني باللايكات وبالتعاليق اكيد، فضلا وليس امرا الا كان تيعجبكم بحال هذا المحتوى. وانا اختي بديت معكم من هذا القويل هذا ديال السكاكر. جيت هنايا البنات كنهرسو، حيت البنات انا اكثر هكا في اتاي كندير غير هذا ديال القالب، كناخذو واخا كيتقاضى لي كنولي ناخذو. الصراحة هذا يعني تيعاودوا عليه زوين حسن من الاخر داك الصفر. المهم كنهرسو انا باليد ديال المهراس، كاين اللي كيهرسو بالكاس، انا الصراحة ما كنعرفش نهرسو بالكاس، واصلا تيقول لك يعني خطر، يعني ديك الدجاج كيبقى يطير داك الرقيق ديال داك الدجاج الرقيق حنا ما كنشوفوش. المهم اختي اللهم كهرسيه بشي حاجة اللي تكون قاصحة هكا، يعني بحال يد المهراس اولا كشي حجره تكون عندك في الدار هكا شي ديك التيمومه اولا، المهم كتكون شي حاجة قاصحة. ما اختي الكاس نصيحة مني ما تهرسيش نهائيا السكر هكا بداك الكاس ديال الزجاج، حيت لا قدر الله يطير داك الزجاج الرقيق وما تشوفيهش اختي، والله يحفظ اللباس وصافي. المهم بنات غادي نشارك معكم اليوم اختي الروتين، ديال التخمال اختي، وديال التنظيف العميق، التخميله ديال القلب اختي، ديال الدخول المدرسي. ايوا قولوا لي نتوما كيف دايرين، كيف غاديين مع التوجاد ديال وليداتكم، كي دايرين اختي مع شي تخمال. ضروري اختي راكم عارفين حنا العيالات ضروري اختي في كل مناسبة التخمال. جا الدخول المدرسي خصنا نخملو، جا العيد الكبير خصنا نخملو، جا العيد الصغير خصنا نخملو، جا رمضان خصنا نخملو. ضروري اختي هادي يعني فينا vice اختي، حنا العيالات اختي وجه تماره. ايوا ما عندنا ما نديرو، هادشي اللي عطا الله. ضروري اختي ضروري، الا ما خملتيش هكا قبل شي كل مناسبة كتحسي بشي حاجة ناقصه هكا. المهم راكم عارفين اختي حنا العيالات راه عندنا نفس الشعور نفس الاحساس. ايوا اختي جيت هكا اليوم نشارك معكم الروتين ديالي. غادي نخمم ان شاء الله بيد ديال الكلاس هكا اختي باش نستقبلوا المدرسة بالطويره نقية هكا بحرا، عاوتاني نتكافاو غير مع الكتوبه عاوتاني والحفاظه ديال الوليدات، التوجد ديالهم، التغلاف. المهم راكم عارفين داك التمشغيل ديال المدرسة بحرا، عاوتاني نعطيهم وقت، فهمتوا داكشي علاش البنات تنبغيو كنخملوا الطويره، نبغيو نقيو باش هكا ملي كتجي المدرسة يعني بحال كنتكافاو غير مع وليداتنا، عاوتاني راكم عارفين الحفاظه، نراجعوا معاهم، نوجدوا معاهم. ايوا اختي لا اله الا الله وصافي، يا ربي الله يعطينا غير الصحيحة يا ربي والجهد والقوه باش نكونوا معاهم. اما اختي كلشي فايت، هانتوما عاد وحنايا حنا في العطلة وسالاو قرايتهم، حنايا عاوتاني كنوجدوا عاوتاني الدخول المدرسي. المهم اختي راه اللي جا كيفوت، حتى حاجة ما كدوم. دابا عاوتاني تشوفي عاوتاني ان شاء الله سيدنا رمضان عاوتاني جاي. المهم كيف قلت لكم الوقت كطير، ها الدخول المدرسي، ها العطلة، ها العيد الصغير، ها رمضان، ها العيد الكبير. المهم اختي الوقت كطير. ايوا لا اله الا الله وصافي، يا ربي الله كيف قلت لكم الله يعطينا غير الصحة الله يرزقنا غير الصحة والسلامة. ايوا صافي البنات، هنا اختي دخلت للبيت، غادي هكا خملتوه، زيد دوك السدادر، خرجت المطارب هكا على برا. غادي ندوز بدا في الاولى هكا الشطيبه، شوفوا حاجاكم شحال ديال الزبل شحال ديال الخمله. كيف كتعرفوا البيت الكلاس تيكون عليه الدرك دغيا كيتوسخ، مع الوليدات الصغار تيكرفصوه هنا الماكلة. ايوا صافي حيدت داك الخمله، داك الزبل الغليظ، داك القلومه شحال لقيت ديال القلومه طايحين. ايوا صافي دوزت هكا غير جفيف، ما بغيتش نخوي الماء، جفيف هكا بصني كروه شوية جافيل، مسحت هكا الحيوطه ومسحت السريجم. صافي بنات وغادي نفرش هكا الزريبيه. بالنسبة لبنات الزريبيه راني ديتها ل lavage هي وديال الصالون، ديتهم lavage تصبنوا، حيت كيف قلت لكم البنات انا ما عنديش نهائيا كيف ندير نصبن في الدار، الضيق ما عنديش كي ندير. وثاني حاجة عاوتاني هكا كنت باغا نطلع السطح نصبنهم، ولكن البنات ما عنديش الروبيني في السطح. وزايدون عندنا بنات واحد المشكل ديال السرقة، هكا كيتشفروا لنا الحوايج من السطاح، هكا لا نشر شي زريبيه زوينة اولا شي طلنطات زوينين اولا حويجات زوينين كيطيروا بهم. خصك ضروري تجلسي حدا الحاجة. فانا هنيت راسي من هاد الصداع والمشاكل، قلت نديهم lavage نصبنهم حسن لي ونهني راسي. ايوا صافي بنات، صبنت لي ديال البيت، صبنت ديال الصالون، خلاص ديال ال séjour عندي صغيرة صبنتها لراسي، هذيك غير صغيرة وصافي. هنايا غادي ندخل المطارب، واخا البنات عرفتي المطارب هادو عرفتي ثقالين، عاد ناوية هكا ان شاء الله من بعد يسهل مولانا ونبدلهم، ناخذ مطاربات دوك الخفاف كيجيو ساهلين هكا للتخمال وكيجيو يعني عمليا حسن من هادو ثقالين. والله الا البنات عرفتي كيطيحوا لي الكتف، ما كندخلهم اولا ملي كنبغي عاوتاني نهز السدادر، ملي كنبغي كنخمل عاوتاني ما كنهزهم حتى كيغفر لي ربي ذنوب. ايوا اختي هادشي اللي عطا الله، ما عندنا ما نديرو اختي. حنايا وجه تماره، عزيز علينا اختي تماره، وعزيز علينا اختي النقا، كنبغيو نشوفو هكا الدويره نقية، نبغيو نشوفو اختي كلشي متيول، كلشي مصبن، كلشي نقي، الريحة زوينة، عاد كنكونوا اختي فرحتنا، عاد كنبردو. واخا اختي كنضربو تماره وكنعيا ونسخفو، ولكن في الاخير كتكون واحد النتيجة اللي هي زوينة، كتشوفي دارك نقية متوله، كلشي مصبن، كلشي ريحته زوينة، اختي عاد كنرتاحو. ايوا اختي ما عندنا ما نديرو، هادشي اللي عطا الله. صافي البنات غادي نلمط السدريين ديالي، درت اليوم هاد الطليمطات هادو، كنت دايرة هادوك الاخرين ديال الصالون حيدتهم درتهم يتصبنوا وبدلت درت هادو عاوتاني هاد الموفيين. كل مرة وشنو ملي كيطلعوا لي في راسي هادو عاوتاني كندير الاخرين. ايوا صافي اختي هادشي اللي كاين. غادي دابا غادي نستف خديديين، نقاد البيت صافي. الصالون كيف قلت لكم راني مسحته وصافي، وغادي ندوز هكا واحد جفيف على الدار كاملة وصافي. بنات هادشي اللي كاين اختي، ضروري اختي من التخمال قبل المدرسة. عاوتاني اختي منين نقرب عاوتاني رمضان عاوتاني نخملو، عاوتاني قرب العيد نخملو، ضروري اختي هذا vice فينا اختي، ضروري اختي من التخمال. ايوا صافي البنات هنايا نتوما شوفوا البيت ديالي كيف رجع، تبارك الله اختي رجع غزال نقي كيشقشق بالنقاوه اختي، واحد الريحة فنه مع الطليمطات هادو النيت يلا صبنتهم، الرويحه ديال اريال فيهم، كلشي مصبن، الزربيه مصبنه، الحيوطه ممسوحين بجافيل، كلشي نقي. ايوا صافي اختي دابا والله الا عاد ارتاحيت اختي، الراحة النفسية ما تصوروش. واخا اختي ضربت تماره وعييت، ولكن ماشي مشكل اختي، ملي كتشوفي هاد المنيضر وهاد الرويحه زوينة كلشي كيهون. صافي اختي هانتوما كنوريكم البيت، الزربيه هانتوما راني نقيتها، خرجت كتشعل. الصراحة واحد lavage حتى انا كيخرج الزرابي كيشعلو كيصبنهم خير بحال صبنتيهم بيديك. وهكا اختي تهنيت من التماره ديالهم، صبنتهم في lavage والله الا خرجوا كيشعلوا، لا هي ولا ديال الصالون. وصافي البنات هنا جيت كنوريكم الغديوه اللي درت ليهم هكا دجاج بالبطاطا وخيزو، نصبتو هكا قبايله، فاش هرست داك السكر يعني غير ساليت داك السكر جمعت الروينه وصافي نصبتو هو الاول، عاد دزت البيت هكا نخملو. راكم عارفين باش غير نسالي هكا التخمال صافي نكمل الدار نجمع الروينه صافي، نلقى الغدا طايب كلشي واجد هكا نحط لهم يتغداو. فهمتوا البنات؟ انا ضروري اختي هذه طريقتي اللي كندير ملي كنبغي نخمل اولا نسيق، كنبدا بالغدا هو الاول كنصبو كنردو يطيب، عاد كندوز هكا نخمل اولا لا كنت غنسيق اولا لا كان عندي شي شغال، باش ملي كنسالي كنلقى الغدا طايب صافي كنحطو نتغداو. صافي البنات غادي ندوز على بيت النعاس، على ال séjour، ال couloir، الكوزينة، هكا بجفيف وندي كلشي حتى للبالكو. ضروري هكا مبغيتش نخوي الماء، درت هكا ضروري غير ضروري من شوية ديال سانيكروا درتو هكا في الجفاف باش تبقى هكا الرويحه زوينة وصافي. دوزت على الدار كاملة صافي البنات، حطينا تغدينا بداكشي اللي قسم الله. درت لهم هكا شليضه ديال الخيار ومطيشه بصيله بالزربه هكا دغيا دغيا وصافي البنات. هنا جات العشية، المهم تا العشية كنت غندير لهم ليويات هكا معمرين الكاسكروط، حيت شحال هادي الصراحة ما درتهم، واليوم هكا تشهيناهم ندير لهم الكاسكروط مع واحد الكيكه هكا درتها في الصباح بالشكلاط. المهم راه فايت لي وشاركتها معكم في القناة. المهم لا بغيتو هكا ملي نحط لكم ملي نصور لكم هكا الطريقة ديالها خليوها لي في التعليق ان شاء الله، الفيديو الجاي نصور لكم الطريقة ديال الكيكه بالشكلاط، كتجي صراحة زوينة وهي اللي معتمدة عندي دائما كنديرها لهم. صافي هنايا درت هكا كيف قلت لكم اللويات معمرين هكا الكاسكروط. المهم راه فايت لي وشاركت معكم حتى البلويات هادو راه محطوطين في القناة. المهم عجنت بالطريقة العادية، درت نص كيلو ديال ال force، ربعه ديال الفينو، خلطت ما بيناتهم شوية ديال المليحه شوية ديال الخماره حمراء، هكا غير نص ديالها، وخلطت كلشي. المهم العجينة العادية راكم عارفين، غير ما بغيتش نطول عليكم الفيديو صافي. وكنخلي العجينة كترتاح، من بعد كنشكلها ككويرات كبار ولا صغار، نتوما كيبقى لكم على حسب الرغبة ديالكم كي كتبغيو مليويات يجيوكم واش كبار ولا صغار صافي. وهنايا بالنسبة للحشوه درت بصيله، درت فلفله، شوية ديال خيزو هكا محكوك. المهم الحشوه كنتوما كتفنوا فيها وكديروا فيها اللي بغيتو، داكشي اللي كتناولوا نتوما وليداتكم. ممكن كديروا كفيته، لادان، طون، كاشير، بصله وفلفله، القريعه محكوكه والخضره وخيزو. المهم نتوما كتفنوا في الحشوه ديالكم، ديروا فيها داكشي اللي بغيتو. بالنسبة لي انا درت بصيله، درت هكا واحد جوج فلفلات قطعتهم رقاقين، حكيت واحد جوج خيزويات، عطريه وشوية هكا ديال la sauce الحار. المهم غير شوية، ما كثرتش بزاف على حساب وليدات الصغار باش ياكلوهم لي صافي البنات. وخلطت كلشي وصافي. وهنا جيت هكا كنعمر النويات ديالي نتوما بهاد الطريقة. كنبسط العجينة ديالي هكا مزيان، كندهن ال potager ديالي بشوية ديال الزويته، وكندهن هكا بالحشوه هانتوما كيف ما موضح، وكنطوي بالطريقة العادية على شكل مربع. كيجيو صراحة زويونين وكيجيو صغيورين كيف ما تلاحظوا معايا في التالي ديال الفيديو. ما كنبغيش انا مليويات يجيوني كبار، كنبغيهم هكا يجيوني صغيورين. المهم كيجي المنظر ديالهم زوين، انا هكا تيعجبوني بهكا بهاد الطريقة. نتوما الا بغيتوهم كبار ممكن ديروهم كبار صافي. بالنسبة للمقله هزات لي 3 حيت الملويات صغار، اما الا كانوا كبار غتهز ليا غير وحده. كنرش هكا بشوية ديال الزيت وكنبقى هكا كنقلبهم حتى كيتحمروا ليا من جميع الجهات صافي بنات. هادشي اللي غادي ندير ليهم ان شاء الله اليوم الكاسكروط وعشاء في نفس الوقت صافي. اختي الله يخلف والله يجعل البركة، مع بريد ديال اتاي وديك الكيكه اللي قلت لكم درتها في الصباح، انا غادي نوريها لكم دابا فاش نسالي صافي. وهكا وصيفط بنتي من ال pâtisserie، جابت لنا هكا ال commerce الصغير، وغادي نحط لهم شوية ديال الزبيده، confiture، ال fromage صافي. اختي الله يخلف الله يجعل البركة، اللهم اديمها نعمه يا رب وحفظها من الزوال صافي اخيتي. ونمشيو هكا نجلسو ونديرو شي فيلم هكا ونتفرجو. المهم اختي راه بنادم العشاء كيقضي بداكشي الموجود، ماشي ضروري هكا نديرو شي حاجة اللي ثقيلة او لا مشبعة. العشاء كيف كنقول لكم داكشي خفيف واللي قسم الله، فهمتوا؟ يا كاسكروط اولا هكا لما كنتش غندير ليهم عاوتاني هكا كاسكروط، كندير ليهم les pâtes اولا هكا كراطه خفيف. المهم كل نهار ونهارو كيف كنقول لكم دائما كنقضي بداكشي الموجود صافي. عمرت بريد اتاي، درت فيها هكا شوية ديال اللقامه. انا اللقامه بنات كنديرها حتى للتالي، ما كنديرهاش تشحر مع اتاي صافي. الملويات ديالي راهم هادوك جاو الصراحة غزالين، جاو فنين، واحد المذاق فيهم جا ما تشبعوش منه. بعدا ولادي راه كهزوا لي بعدا جوج كلاوهم صافي. هانتوما الكيكه هي هذه اللي درتها في الصباح، جات غزاله، كتجي معلكه بواحد la sauce خطيرة، كتجي حتى من الداخل ما كتجيش ناشفة، كتجي هكا يعني فهمتوا. كنسقيها بواحد la sauce كتجي حتى من الداخل كتجي فازكه وكتجي بنينه الصراحة زوينة. المهم لا بغيتوها كنشارك معكم الطريقة ديالها في الفيديو الجاي، خليوها لي في التعاليق ونشاركها معكم صافي. نقسم لكم هكا واحد الطريف باش تشوفوا كي كتجي من الداخل، كتجي صراحة زوينة. درتها في الصباح ليسها في الثلاجة حيت خاصها تكل باردة. حتى لهنا كنكون وصلت معكم نهاية la vidéo. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون خفيف ظريف على قلوبكم، وما تنساونيش من اللايكات. شكرا لكم بزاف على حسن المتابعة، ملتقى ان شاء الله فيديو جديد، وبسلامه عليكم.